يعني الله اعلم انا شنو دار فيا، يعني قبل ما نفيق انا ما عرفت، ولكن ملي فقت لقيت حوايجي محيدين، غير حاجة ك slip اللي لابسه صافي، سروال محيد وبيجامتي مقطعه. فاش بقيت كندافع انا وياه وبزز باش خرجت من الباب، حاجة حيت هو اللي قريب ليا، حيت زعما هو اللي شاد عليا كون فاش كانت تحت الظلمة كنتخدم منه، هو قريب ليا بزاف. حتى واحد النهار قال لي: شوفي يا سهام، قال لي انت كتخدمي، قال لي انا كنهضر معاك بحال خوك دابا، قال لي نسي علينا ديك الهضرة اللي فاتت، قال لي كنهضر معاك دابا بحال خوك. قلت له شنو؟ قال لي الا بغيتي، قال لي نخرجوا انا وياك الحانوت قال لي زعما جمعيها معايا، قال لي نسيقوها، وهذا راه عندي كلشي غامل، وبصح نيت راه عنده كلشي غامل، زعما انا عارفه الحانوت ديالو كاع كيفاش دايرة من الداخل. جيت كان قلت له يلا دابا نيت هادشي، قالوا لي مع الصباح، قال لي لا دابا عاد كنخرج نبيع ونشري، خلي دابا نبيع ونشري، فاش نبغي ندخل نضربوا التسيقه في الليل. قال لي سيقي لي، حيت هو كيسد مع العشاء، قال لي فاش يود العشاء قال لي نسيقو ندخلوا السلعة نيشان على النقا. قلت له واخا، وحيت انا شاده عليه، قال لي وقت اللي غنكون كنسد انا غندق عليك. فاش اخويا فاش قرب صافي، فاش قربت العشاء تبدا نقول ديك 9:45 بحال هكاك، قال لي صافي واش تهبطي؟ قلت له صافي انا جاية. من داكشي اللي درت لبست حوايجي زعما باش نخدم، درت الزرع عليا وهذا، هبطت معايا السطل والكراطه ديالي من هنا وهذا. انا دخلت بحال هكا وهو يضربني، ضربني واحد جوج تصرفيقات ما عقلش انا بعدا على راسي، وحق الله ضربني جوج تصرفيقات صافي طحت بحال هكا. تصور فاش رجعت للوعي ديالي كنلقى كاع حوايجي انا مقطعين، كاع بيجامتي مقطع عليا، يعني الله اعلم انا شنو دار فيا، يعني قبل ما نفيق انا ما عرفت، ولكن ملي فقت لقيت حوايجي محيدين، غير حاجة ك slip اللي لابسه صافي، سروال محيد وبيجامتي مقطعه. فاش بقيت كندافع انا وياه وبزز باش خرجت من الباب، خرجت ونتصادف مع واحد المراة جايبه ولادها، وانا عندي يعني عندي شهادة ديك السيدة، كنقلبت انا باش تشهد لي والبوليس ما بغاوها لياش، ما بغاوش، ما قبلوش ليا الشهاده. في الاول قالوا لي واخا الا عندك شي شهود جيبيهم، فاش ديك المشاهده قال لي صافي ال dossier ديالك راه صافي سالا تجمع. ما علينا، انا بعدا في ديك الساعة ما مشيتش ديكلاريت، طلعت في حالتي، خفت ما عرفت واش نقولها لراجلي، واش نقولها لوالديا، ما عرفتش شنو غادي ندير. بقيت سد عليا هنايا، ما كنخرج ما كنخدم ما كندير حتى شي حاجه. ولادي هنا كنخليهم، حتى الا ما خدمتش بهم كنخدم انا. ولادي يعني جلسوا بالجوع، ما كياكلوا مساكن، ما كيشربوا، ما كيدوشوا، ما حتى شي حاجه. صافي سمحت فيهم وليت شاده غير من هنايا، والناس ما كانوش تقريبا سيمانه. حتى واحد النهار شركت الهضرة مع امي، قلت لها امي انا اش وقع ليا، اش وقع ليا، اش وقع ليا؟ قالت لي شوفي ما هاد الهضرة ما خاصكش تقوليها، قالت لي الا قلتيها راه راجلك غيمشي للحبس، ولادك غادي تشرديهم. هي عاد زادت خلاتني نكتم السر ديالي، فهمتيني؟ عاد زادت خلاتني نزيد نسكت. شوف هذا خطا لكن واحد يسير. هي خطا، ولكن اش غادي ندير؟ ما كاينش اللي غادي يقول لي شنو غادي ديري. نسمعوا لي الشرطه، انا نجيك الهضرة دابا. هو فين ما يعني فاش صافي قدرت نخرج للزنقه، فاش خرجت عنده قلت له شوف، قلت له والله ما نخليها فيك، قلت له شي انا قلت له مازال، قلت له والله حتى غادي نشوف، قلت له شي زعما اللي بغى يوقع يوقع، قلت له شي انت مازال غادي نشوف، قلت له انت الحبس غتمشي لي، غتمشي لي داك الشيء اللي درتي فيا. قال لي سيري اجري طوالك. ما مشيتش هذاك النهار. شنو دار هو؟ ناض هو مشى للبوليس وقال لهم راه واحد السيد كيسكن حدايا، حيدني انا من الموضوع، قال لهم راه واحد السيد كيسكن حدايا وها شنو ها شنو، راه حل لي الحانوت هو وشي عصابة ديالو على راجلي، حل لي الحانوت ودا لي 4 المليون. وجاو البوليس هنايا. فاش جاب البوليس كنطلع لهم انا مشرجن، تيقول لهم راه هاد الناس هادو راه هو اللي دخل عليا هنا وانا فاش شفت البوليس جاو هنا ومشيت انا قلت لهم راني بغيت نديكلاري بواحد الراجل ها شنو ها شنو. قالوا لي شكون هاد الراجل؟ قلت لهم سميتو. قالوا لي هاد الراجل راه جا اصلا ديكلارا براجلك. شتي شنو دار ليا؟ يعني قلب كلشي عليا، انا صدقت انا مشيت ضحية ديال هادشي. ومن مور ما رجعت انا من البوليس عرفت هادشي غادي يكبر، وعاد عيطت على راجلي قلت له شنو كاين، اجي نقول لك نيشان شنو كاين شنو كاين شنو كاين. جلسنا تما وبقى تيعاود، قال لي قولي شنو كاين. قلت له انا نقول لك واحد الهضرة ولكن ما دير حتى شي حاجة، ولا مكتب نتفارقوا راه نتفارقوا. قال لي دابا سيام غا هضري. قلت له انا اش وقع ليا اش وقع ليا اش وقع ليا. وقف بحال هكا بقى تيفكر، قال لي هذا، قلت له هذا. قال لي انا غنقتلو. قلت له شوف دابا غير خلي دابا خلينا نشوفوا كيفاش نديروا دابا الامور في يد البوليس، حنا نشوفوا كيفاش غنديروا. هبط عنده راجلي الصراحه، هبط عنده بقات قال له شوف، قال له تكرفسي على مرتي وانا راه ما غاديش نخليك وغندير لك ونفعل لك ونتركتك. ناض عاوتاني هو مشى كيسد الحانوت، مشى كيجري، قال لهم شوفوا هذاك اللي ديكلاريت به راه جا تيهددني وتيدير ليا. وهو شنو دار؟ هبط عنده بكر. واش كاينه شي حانوت؟ تصور واش كاينه شي حانوت كتبيع المواد الغذائية كاملة ما عندهاش كاميرا؟ هو ما كانش داير كاع كاميرا، يعني كان تيدير هاد الشيء كان تيديرو قبل مني انا، راه كان تيدير. فاش تعدى عليا انا عاد دار الكاميرا. عاد دار الكاميرا، حتى نهار اللي déclarit انا عاد جا دار الكاميرا. المور ما حيت تقريبا سيمانه غدا شي سيمانه، وانا كل ساعة فين ما رجع من عند الوليد كنهبط عنده، كندوز عليه الحانوت، تنقول ليه شوف، كنقول له والله حتى حقي غادي نشدو، شتي الا ما شديتولكش هنا في خميسات، يعني الا كان واحد البوليسي ولا جوج ولا ثلاثة اللي انت غتقدر ترشيهم، حنا راه عندنا الامن. يعني انا ما غاديش، انا ما كنعممش، يعني ما كنعممش البوليسي، انا كاين اللي غادي يشد ليا انا حقي. قلت له شتي هنا الا ما خديت لك والو انا غنطلع عليك.